واحد بيسه زوينة هادي. حنا كنقولوا ليها الخبيزه، وانتم شنو كتقولوا ليها؟ ومع هذا الخير ديال الشتاء اللي طاحت، الحمد لله موجودة في السوق، اللهم لك الحمد. لهذا اليوم فكرت باش ندير مقبلات بحال البقوله او خبيزه، وحنا المغاربة كنا توحشناها، لهذا قلت نشاركها معكم. والتتبيله ديالنا مغربية حتى هي 100%، وكنحتاجو فيها دريسات ديال الثوم، الكمون، تحميره، قزبور ومعدنوس haché، حامض مصير بلدي، وزيتون احمر وخضر مقطع، ملح وفلفل اسود اللي هو البزار، والهريسه المغربية. كنخليوها على نار مهيله لمدة ديال الطياب ديالها 25 دقيقة حتى 30 دقيقة، وكنقدموها على هذا الشكل هذا بواحد المزيوده ديال السودانية حارة. يا سلام، بالصحة والعافية. وما تنساوش تبارطاجيو هذه الوصفة هذه، راه مغربية 100%. بيسه زوينة، عطية الريحة ديالها زوينة. عجبتك؟ اه. واه، بنتي اللي غتاكلها اليوم ياك، بالصحة والعافية.